بغيت نعرف هاد التليفون لاش داير الروينه في السوق والحالة حاله بلبلها. علاش؟ لان برنوصي فون نقصت فيه 2500 درهم باش تليفون haut de gamme يولي الثمن ديالو bas de gamme. راه برنوصي فون اللي كتقد عليها. وباش تنقص اسيدي عاوتاني حتى هذا حتى هو داير لهم الضجيج، باش تنقص فيه 350 تكون برنوصي فون. الخوت، ال zéro R تبارك الله جبنا فيه الكمية الاولى، جبنا فيها الثانية وطارت. حاليا دابا بزز بحثنا وقلبنا عاوتاني كيف العادة على البرنوصي فون باش نجيب لكم 13 قطعه. علاش ناضت الضجة كاملة على التليفون هذا؟ لانه فيه واحد ال configuration. شوف، التليفون صراحة هربان بزاف والثمن ديالو حتى هو هربان بزاف، لان باش تاخذ هاد ال configuration، تليفون كيدير عند الشركه، الشركة كتبيعو ب 6600 وتجي عند برنوصي فون يولي 3600 ولا 3900. ما كايناش هادي. هذا شوف، انا نجيكم نيشان، عندك هذا وعندك هذا، لا ما تقلبوا عليه في السوق، راه ما كاين السوق، كاين عند برنوصي فون بهذا الثمن هذا. ما تقلبش عليه، ما غتلقاه حتى عند شي جمال، غتلقاه غير عند برنوصي فون 3900 درهم. وهذا حتى هو ما تعذبوش، ما تعذبش، هذا 1300 درهم، ما خص 350، 2500، 2500. شوف بعدا التليفون كيفاش داير. شوف ال zéro ultra، ال haut de gamme ديال ال haut de gamme ديال انفينيكس. عرفتي هذا خوت قبيلة demandاتو عندنا واحد السيدة قالت لي activer ليا، activer ليا وصيفطوا ليا، لقيتو 0%، اقسم بالله لا 0%. درت ال chargeur ديال 180 واط 0%. جيت غير activé واحد التليفون اخر واحد 4 دقائق، 3 دقائق، لقيتو تشارجا 33%. وتا ال chargeur تبارك الله ناضي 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 من الاخر. ما عليناش، جيت تشوف لي ال configuration والثمن 3900. التليفون هذا اول حاجة كيجي ب 256 جيجا، 13 جيجا في ال RAM، 8 كتكون فيه هو وكتزيد 5 كتحيدها من stockage. الحاجة المثيرة في التليفون هو ال chargeur 180 واط، راه 12 دقيقة غيتشارجا من صفر حتى ل 100 في 12 دقيقه. كاميرا 200 mégapixels، processeur هربان حتى هو ديومون سيتي 920. ال design ولا شوف ال design واعر في الابيض هذا تبارك الله. الكمية الاولى مشات، الكمية الثانية مشات. كنعتذر من الناس اللي جاو عندنا commande ديالهم ما لقاوش، كنعتذر منكم الخوت. ها هي 13 قطعه، 13 واحد غيستافد. فما كتجي كطير دابا يا انا متاكد. شوف كاين اصلا الناس صيفط لينا العربون و déjà اصلا موصينا عليه. ها هو الخوت، اللي بان ليه يبالي، عندي 13 قطعه استافدوا منه 13 واحد. ال zéro ultra خويا، والله الا تليفون تبارك الله. عرفتي قال لي واحد الراس بحال واحد نخدم به انا راسي كاع. ها هو شوف، 180 واط، 200 méga، configuration بزاف اخويا، design واعر، 900 ديمونسيتي 920 بزاف. هذا كذلك لقى اقبال زوين الخوت الحمد لله. التليفون من 1750 ل 1300 خص تكون برنوصي فون من الاخر نيشان، ما غاديش هذا السوق من غير الثمن. عندنا جوج بياسات نوضوا الصداع الخوت في السوق. ها هو ثمن حنين. غنخلي لكم الخوت ال lien اول تعليق ديال هذا وديال هذا. هذا انا عارف الخوت اللي بغاة غيبالي يجي عندنا المحل الخوت، غير يسربي يجي ياخذو، لان عارف انا اصلا 13 بياسه عارفه انها ما غاديش تبقى. déjà قلت لكم ان اخر دفعه، اخر دفعه الحمد لله. كان بنادم باغي راه ضروري غدير واحد الجهد تجيبوا ليه. هادشي اللي كاين الخوت وتبارك الله عليكم.